السلام عليكم. زي ما وعدتكم اليوم فيفا أمس قبل 21 ساعة نزلت مقطع وقلت بكرة في مقطع فيفا، نلعب كذا بكم مباراة 3 مباريات يعني، وأوريكم التشكيل حقتي. يمكن ما تعجبكم، قولوا لي مين أغير فيها. إيش بذا معلق كالعادة. هذه تشكيلتي يوم 21 حط البرازيل. هذه هي عندي بلينغهام، عندي العيران، عندي توريس مدري اللي هو، شوف مارتينيز جا ولا جنرات ما جا. مارتينيز يكون في المال وبعد دقيقة رفعت صوت شيء. أنا قاعد أسوي الجوال ترى مو كبير. فيلم البيض ولا سابع أو 50 كده اللي تقدر تسوي. مرحبا بكم متابعينا مشاهدينا في كل مكان من ملعب المباراة. واكيد لحضراتكم بأن الأجواء رائعة، أجواء مثالية لممارسة كرة القدم. معكم محدثكم فارس عوض من كابينة التعليق. البرازيل يواجه مانشستر سيتي، مباراة مهمة لأي مدرب ولأي فريق للوقوف على مدى الاستعداد والجاهزية، فرصة لتجربة بعض الخطط المختلفة. والله قصدي مراته، حتى نسيت اسم اللاعب. توليسيو رونالدو، بلينغهام، فالفيردي، روديجير قصدي سيد رونالدينيو، عشان الحارس تعبان لسه. مارتينيز يجي باقي لي شوية، مارتينيز يجي. ايش هو هذا؟ يأتي لاعب رونالدينيو، ذهب لا يستاء ومتعة لا تنتهي، مستحيلة يا رونالدينيو. هدف أول في المباراة، تقدم الآن بهدف مقابل لا شيء. ترى يمكن تسجل نص المقطع، وأول ما أخلص بقول لكم النتيجة في التعليقات. نونو مينديز، ضاعت الكرة. بلينغهام، لا والله ما تستوعب، يعني حلو بيلعبها قصيرة الزميلة. وات يا يتمنى لو تنعاد الفرصة. شوف الرأسية كانت سيئة غير متقنة، افتقدت للدقة، كان ممكن ينفذها بشكل أفضل. تدخل جميل من اللاعب، كرة في حوزة المنتخب البرازيلي. توليسيو حلو يا توليسيو. مندز ليش ناولنا الباو ميسي؟ اقدر اشتري ابو ميسي يا شيخ، بس ما ابل عندي العيران. انا العيران ما اشتريت، هو جاني من العيران. ايوه احاول اسحب، اعرف اسحب بس مرات تجي كأني شتة.
والله نبغى بسحب. انا عارف مفاجأة الحارس من مسافة بعيدة، هو لكن يخليها وصلت نشوف. سهلة، ما شكلت أي خطورة على المرمى. إبعاد للكرة من جانب الفريق الخصم. استخلاص الكرة بشكل ممتاز، خلصها في اللقطة الماضية. اللي يبغى يلعب ضدي يكتب هذا شو اسمه، يكتب اسم حسابه فيفا في التعليقات وأوفرتون والفريق بضيفه وبكلمه في التعليقات. مانشستر سيتي يبدأ الشوط الثاني. والله ما تقدر فالفيردي. بس والله ذا قوي. أنا بالقوة وصلت 121. مرات قاعد يسحب في الأخير الكورة انقطعت منه. بلينغهام بيلي رونالدو. ايوه انا مندي. ابعد الخطورة. فيني بيعدي فيها بيعدي. لا يا فيني. نجح في استخلاص الكرة في الوقت المناسب. ولا يا فيني ايش ذا؟ ايوه فاهم الكرة بامتياز. خطأ لمصلحة مانشستر سيتي. انا حسب فاول طلع فاول. ايش الشيء ده؟ الحكم التعبان. أنطونيو روديغر. الفارو موراتا. البرازيل تفقد الكرة. حلوة البينية العالية. الظاهرة. تدخل بشكل سليم. خلص الكرة. يستعيد الآن. المنافس يسيطر على الكرة. لا الله يرحم. هدف لميسي. أكلنا هوا. والفارق أصبح أكلنا هوا. والله أكلنا هوا. صارت بولندا والأرجنتين. انقلبت بولندا والأرجنتين. بس لو شفت الواحد تصير الأرجنتين والسعودية على طول. تركيز في صفوف المنتخب البرازيلي. زارة مدري. إذا نعود للمباراة مشاهدينا الكرام، والنتيجة الآن هدفين. وين طيرتها زارة؟ لا اسميرو. لا يناول. ايوه ارحم ابوك لا تجيب فينا ليه. زاها يخترق ولدي المساحة. لا يا بيبي ليش انت حط الركض والتدخل؟ ولا كان سجلت اول هدف. شكلنا بناكل هوا. رمي التماس بعد تدخل واحتكاك. ايش ذا؟ والله كله هو مستحيل كله هو يا شيخ. قاعد قوي صح. والله انه قوي صح. والله انه قوي صح. بجد يا شيخ. خسارة بفرق هدفين كانت مستحقة. ما شاء الله حتى باري زود. حطيت باكت قبل شوية قبل ساعة قربت الساعة كذا ساعتين 3 ساعات. حطيت باكت 1250 جوهرة كنت عليها أجمعها. في الأخير طلع لي 1,850 كوين. وهذا شو اسمه دقيقة شوي. وبطايق مو بطايق تكتس. هذا شيء أيوة قطائل تكتس. أنا جلبت 50 كمان يا ريت لو أنا. مع السلامة. هذه تشكيلتي. قولوا لي ايش اعدل عليها. بس اول ما بعدين بعدل البي وحراسة المرمى. انا بجيب. لكن تقولوا سي بي اقول لا ايش اعدل على تشكيلة المرمى. ومع السلامة.